متابعينا الكرام، عبر شاشة قناة الوسطى من الديد، صبحكم الله بالنور والسرور. يوم جديد وحلقة جديدة من برنامجكم يوميات الوسطى، متواجدين معكم صباح كل يوم من الأحد إلى الخميس لمدة ساعة، ومجموعة متنوعة من الفقرات المختلفة عبر الوسطى، قناتكم التي تمثل نافذة يتعرف من خلالها المشاهدون في كل مكان من العالم على ثقافة هوية أهالي المنطقة. متابعينا، فاصل ونواصل، خلكم ويانا. مشاهدينا، نترككم الآن مع التقرير الشيق لمشروع البدائل.
متابعينا الكرام، نحييكم من جديد بفضل رؤية صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي عضو المجلس الأعلى حاكم الشارقة حفظه الله ورعاه. تواصل إمارة الشارقة نهضتها الحضارية الشاملة في مختلف المجالات، ومن جانبها تسعى هيئة الشارقة للاستثمار والتطوير شروق أن تكون شريكا فعالا في تلك النهضة عبر تنفيذ وتطوير مشاريع سياحية وترفيهية عالية المستوى، وتعزيز البنية التحتية والتسهيلات المتاحة أمام المستثمرين بهدف تنمية الإمارة اجتماعيا وثقافيا وبيئيا واقتصاديا، وتعزيز جودة الحياة للمواطنين والمقيمين فيها. والحديث حول هذا الموضوع يسعدنا أن يكون معنا اليوم أحمد عبيد القصير، المدير التنفيذي للعمليات بهيئة الشارقة للاستثمار والتطوير شروق. يا مرحبا بك، نورتنا عبر الوسطى. حياكم الله. يا مرحبا. بداية أستاذي، حابين نعرف شو هي الرؤية والرسالة التي تحملها هيئة الشارقة والاستثمار والتطوير شروق لمجتمع إمارة الشارقة. طبعا بداية نحن نشكركم على هذه الاستضافة. يا مرحبا. بالنسبة لهيئة الشارقة للاستثمار والتطوير شروق، فهناك شقين رئيسيات طبعا. نعم. الشق الأول اللي هو تعزيز دور إمارة الشارقة كوجهة استثمارية رائدة في المنطقة. وطبعا كون الهيئة جهة حكومية فهي منصة لتسهيل إجراءات المستثمرين ورجال الأعمال، وكذلك نحن الهدف الرئيسي الآخر اللي هو نحن نوصلهم بالفرص الاستثمارية المناسبة. بالنسبة للشق الثاني فهو متعلق بالتطوير، فتقوم الهيئة بتطوير مشاريع على مستوى إمارة الشارقة. طبعا التركيز حاليا على قطاع السياحة اللي هو بناء المشاريع في قطاع السياحة. طبعا هذه المشاريع دائما ما يكون لها عائد إيجابي سواء كان اقتصادي أو اجتماعي. جميل. كيف ترى مقومات إمارة الشارقة الاستثمارية وكيف تساهم هالمقومات؟ طبعا إمارة الشارقة تمتلك مقومات استثمارية جدا كبيرة، وطبعا هذه ترجع لعدة عوامل رئيسية مهمة. منها اليوم التنوع الاقتصادي في إمارة الشارقة. اليوم نحن إذا بننظر للاقتصاد والإسهامات للناتج العام، فإسهامات الناتج العام اليوم ما تأتي من قطاع أو قطاعين، بل صحيح. تأتي من قطاعات مختلفة، وهذه القطاعات أيضا ما فيها فوارق كبيرة، بل هذه القطاعات كلها فيها توازن. فهذا يعطي مؤشر ممتاز للمستثمر أن الوضع الاقتصادي للإمارة جيد. هناك نقطة أخرى بعد، وهذه النقطة وايد مهمة، اللي هو اليوم تصنيف إمارة الشارقة من قبل منظمات عالمية أو جهات عالمية بالنسبة للحد الائتماني، فهي هذه جدا عالية. طبعا التصنيف وايد عالي، وهذا يعطي مؤشر اليوم للمستثمر أنه تعال واستثمر في هذه المنطقة. يعني يعطيك أولا أنه يقول لك أن الوضع الاقتصادي وضع خصب، ونقطة أخرى أيضا يقول لك يعني أن الوضع الاقتصادي متين، يعني هذا الاقتصاد، ومثل ما قلنا يعني التنوع الاقتصادي. فهذه نقطتين جدا رئيسيات. عدا عن ذلك قامت الهيئة بدراسة وافية مع مختصين على القطاعات المختلفة في السوق. نحن نظرنا لجميع القطاعات، وكان الهدف من الدراسة هذه تحديد شو هي القطاعات المهمة أو الواعدة اللي راح تعود بعوائد كبيرة للمستثمرين. طبعا تلخصت هذه الدراسة على 4 قطاعات، اللي هو نحن نتكلم عن قطاع النقل، قطاع الصحة، قطاع السياحة، وقطاع البيئة. نحن ما نقول ان القطاعات الاخرى ما لها عوائد، بالعكس لها عوائد، لكن هذه أبرز. نعم هذه ابرز القطاعات اللي راح يكون فيها عوائد كبيرة. طبعا الهدف الاخر وهدف مهم من الدراسة، اليوم نحن نبغى نعرف حجم السوق اليوم، وما هو يعني الحجم المتوقع او النمو المتوقع لهذه القطاعات. ولذلك يعني النمو المتوقع في القطاعات الاربعه هذه جدا كبير. وهذا ايضا اليوم يساعدني انا اليوم المستثمر شو يهم؟ المستثمر يهمه ارقام، وانا اليوم مدعوم بهذه الارقام. اللي اليوم المستثمر يبي يستثمر، يبغى يعرف حجم السوق اللي بيستثمر فيه، وشو هو القطاع الواعد اللي هو ممكن يستثمر فيه. فهذه الاشياء كلها اليوم تساعدنا نحن في الترويج الاستثمار لإمارة الشارقة. وإذا نحن بننظر لدولة الإمارات العربية المتحدة ككل، فالحمد لله في سنة 2016 احتلت دولة الإمارات العربية المتحدة المرتبة الأولى عربيا من ناحية تدفق الاستثمارات الأجنبية للدولة. وطبعا كان حجم المالي أو التدفقات هذه ما يعادل حوالي 11 مليار دولار. فهذه شوف كلها مؤشرات تعطيك قوة سوق دولة الإمارات العربية المتحدة، ويعني يكون كمكان خصب للاستثمار والترويج للاستثمار. جميل. طبعا بنتكلم عن دوركم في مشاريعكم في المنطقة الوسطى. صحيح. حابين نعرف أكثر عن مشاريعكم، مثل ما نقول مخيم بداير الصحراوي. طبعا مخيم بداير الصحراوي هو مشروع جديد تم الإعلان عنه قريبا. بنتكلم شوي عن المشروع. طبعا أول شيء منطقة البداير اليوم تعتبر منطقة صحراوية سياحية مهمة، مش فقط في إمارة الشارقة بس على مستوى الدولة. طبعا احنا وهذا طبعا إن الواحد يقدر يشوفه لعدد الكبير للمرتادين لهذه المنطقة. فجاءت توجيهات يعني نحن ليش ما نبدأ نحن نطور مشروع
في هذه المنطقة. نعم. وهذا المشروع راح يكون إن شاء الله يندرج تحت السياحة البيئية، والمشروع راح يتكون من عدة عناصر. طبعا عندك أنت اليوم المخيم راح يتكون، أو نحن نسميه واحة البداير، نعم. فراح يتكون من حوالي 15 غرفة فندقية جميل. تخدم الرواد، رواد منطقة البداير. نعم. راح يكون في حوالي، أو راح يكون 10 مخيمات للاستخدام اليومي أيضا للعوائل اللي راح تكون تزور المنطقة. راح يكون في هناك مطاعم، راح يكون فيها مقاهي، وإن شاء الله راح يكون فيها أيضا مسرح مفتوح اللي هو راح يضم الكثير من الفعاليات سواء كانت ثقافية أو ترفيهية. هذا بيكون على مدار السنة. نعم. ومشروع البداية مش تكلفة المشروع وصلت حوالي 45 مليون درهم، ونحن نتمنى إن شاء الله وراح يكون إن شاء الله افتتاح المشروع في الربع الأخير من 2017. إن شاء الله. طبعًا أكيد أنتم توجهكم الملحوظ نحو السياحة البيئية، كلمنا عن التوجه هذا. طبعًا السياحة البيئية اليوم سياحة نحن نعتبرها طبعًا إمارة الشارقة. أول شيء أنت لمّا نتكلم عن إمارة الشارقة الحمد لله تمتلك تنوع بيئي نعم. جميل جدًا. أكيد لا شك. وكون إمارة الشارقة طبعًا سباقة في مجال البيئة، فكان لابد من الاستفادة من هذا التنوع البيئي لإقامة مشاريع سياحية مختلفة. صحيح. ف وبعدين هذه المشاريع أصلًا مش فقط تضيف لقطاع السياحة، بل تضيف لقطاع التعليم، واليوم بعد تساعد في نشر التوعية نعم. إنه بالنسبة للفرد والمجتمع للحفاظ على البيئة. وإذا تكلمنا عن قطاع السياحة، نحن قطاع السياحة اليوم طبعًا قطاع السياحة قطاع مهم، وقطاع السياحة دائمًا ما يكون له عوائد طبعًا في اقتصادات الدول والمدن، فله تركيز يعني مهم. وصار في نقل اليوم بعد أيضًا بالنسبة للسايح، السايح اليوم صار اهتماماته مختلفة. نعم. وبالنسبة للسياحة البيئية فهي يعني طبعًا تأتي من ضمن أولويات السياحة اليوم، فكان نعم. هذا بعد سبب رئيسي ومهم يخلينا إحنا ندخل في هذا المجال. جميل. طبعًا نتكلم عن التسهيلات اللي تقومون بها مستثمرين، طبعًا إحنا كلمنا أكثر عنها يعني. طبعًا الهيئة مثل ما قلت، طبعًا الهيئة بحكم كونها جهة نعم. يعني حكومية، فهي دائمًا تساعد المستثمرين. يعني إحنا نحاول نسهّل عليهم اليوم، فالمستثمر لمّا مو بلازم يروح يلف على جهات مختلفة. اليوم ييجي للهيئة يقول يا جماعة الخير ترى اليوم أنا حاب أستثمر في قطاع معيّن أو عندي استفسارات بالنسبة للقطاعات، فنحن نفيده بالمعلومات. نعم. بعدين إحنا نسهّل إجراءات إن إحنا ناخذه نكون مثل منصة لهذا المستثمر، إن إحنا نيجي ونخلّص إجراءاته ونساعده، وأيضًا نوصله بالفرص الاستثمارية المهمة. فهذا يعني هذا دور جدًا مهم ومحوري بالنسبة للهيئة. جميل. أنا كان لي نقطة بس بالنسبة لقطاع البيئة نحن نعم. أو السياحة البيئية طبعًا نرجع له. نعم. اليوم نحن إمارة الشارقة قطعة شوط في مجال أكيد لا وهي شك. سباقة في مجال البيئة. صحيح. ف وأنا أبغى يعني هذا مشروع البداير مش هو بداية هاي الانطلاقة. بدأت الانطلاقة طبعًا بقبل سنتين تقريبًا إطلاق المشاريع المختلفة في مدينة كلباء، وكذلك مشروع مليحة أو مركز مليحة للآثار. نعم. فهذا المشروع طبعًا مكمل اليوم، أكيد لا ويعطي شك. السايح تنوع. اليوم السايح ممكن يجي يقضي وقته في المدينة، ممكن أيضًا كتغيير اليوم يدخل للصحراء اليوم، نعم. فهذه المشاريع راح توفر هذا التنوع للسايح إن شاء الله. جميل. طبعًا نتكلم عن دور التسهيلات. دور مثلًا الاقتراحات، إذا مستثمر عنده اقتراح، كيف تاخذون الاقتراح هذا كيف تنمونه إذا طبعًا إذا إذا عجبكم الاقتراح هذا وكان يفيدكم يعني؟ طبعًا مثل ما قُلت أنا الهيئة هي منصة. اليوم نحن عندنا أكثر من طريقة ممكن التواصل معنا نعم. المستثمر، إما عن طريق جهات التواصل الاجتماعي اللي هو ممكن يتواصل فيها. طبعًا الموقع الإلكتروني لشروق طبعًا هو منصة مهمة جدًا، أكيد. اللي هو ممكن المستثمر طبعًا إلكترونيًا يتواصل معانا. نحن عندنا بعض الفورمات أو بعض الأماكن في الموقع اللي الواحد ممكن يضع مقترحات، ممكن يبغى يسأل أسئلة معينة، فهذا طبعًا كلها متوفرة طبعًا اليوم. جميل. كلمنا عن الشروق كأقسام وكرؤية. طبعًا إحنا شروق مثل ما قُلت أنا شروق طبعًا إلها شقين رئيسيات. فنحن نتكلم بالنسبة للخطط المستقبلية إن شاء الله بالنسبة لشروق. نعم. طبعًا إحنا راح نواصل إن شاء الله. طبعًا الطريق قدامنا إحنا أكيد طويل، لا شك. وإن شاء الله راح يكون طبعًا إحنا نواصل في تعزيز دور إمارة الشارقة كمنصة استثمارية مو بس على مستوى المنطقة، بل على مستوى العالم. طبعًا وراح الدراسات هاي راح تتواصل، نعم. وتنمية القطاعات المختلفة إن شاء الله هذا راح يتواصل. وبالنسبة للتطوير إن شاء الله نحن مستمرين، وراح يكون في إعلان عن مشاريع كثيرة قادمة إن شاء الله للهيئة. وهذه المشاريع كلها تنموية إن شاء الله في مجال قطاع السياحة أو حتى في مجالات مختلفة إن شاء الله. بنتكلم أكثر بعد عن دور السياحة، تركيزكم، يعني أنا ألاحظ تكلمت بمتحف الشارقة متحف مليحة الآثار نعم. الآثار. تكلمت عن البيئة، فأكيد بيئتنا والمنطقة الوسطى بالتحديد منطقة مش أيضًا تراثية، أيضًا بها عادات وتقاليد صحيح. وتدخل في الماضي.
كلمنا عن توجهكم السياحي للماضي يعني، أول إحنا كيف بنتكلم تبرزون كتوجه الهيئة كسياحي. جميل، طبعًا إحنا ركزنا على قطاع السياحة لأنه هو واحد من القطاعات الأربعة الواعدة اللي إحنا صحيح، تكلمنا عنها، فقطاع السياحة جدًا مهم، نعم، وهذه بداية شروق أصلًا كانت من بدايتنا انطلاقتنا إحنا كانت في القصبة، نعم، وبعد ذلك مشروع واجهة المجاز المائية. نعم، فمشروع المجاز بنتكلم عن مشروع شوي واجهة المجاز، إن شاء الله راح يكون في مرحلة أخرى هذا إمم، المشروع، اللي راح يكون إن شاء الله في الربع الثالث من هذه السنة إن شاء الله راح نعم، يفتتح، راح يكون في كثير من المطاعم. يعني إحنا بدينا المرحلة الأولى ب8 مطاعم، المرحلة الثانية راح يكون فيها إن شاء الله إضافة 16 مطعم، جميل، وهذه المطاعم إن شاء الله راح تكون تفتح أبوابها إن شاء الله للزوار خلال الربع الثالث إن شاء الله من هذه السنة. إن شاء الله، وأيضًا إحنا نتكلم عن وبما إن إحنا نتكلم عن التراث في منطقة الشارقة التراثية إن شاء الله، إحنا بدينا حوالي من سنة تقريبًا اللي هو تنفيذ مشروع فندق البيت، اللي هو راح يتكون من حوالي 52 غرفة، جميل، وهذا تم تصميم هذا المشروع على البيوت القديمة أصلًا. جميل، يعني أعداد الغرف اللي موجودة على أعداد الغرف اللي كانت موجودة، هي حوالي تقريبًا 5 بيوت إحنا أخذناها نعم، وطورناها. إن شاء الله هذا راح يكون المشغّل اللي هو راح يكون The Chedi اللي هو المشغّل عالمي طبعًا كبير، وإن شاء الله راح يكون افتتاح هذا المشروع في الربع الأخير إن شاء الله من هذه السنة. جميل، ومشروع مليح إن شاء الله أيضًا راح يكون في تطوّر، في إضافات مختلفة طبعًا. اليوم نحن عندنا جولات كثيرة نقوم بها، راح يكون في جولات أخرى راح يكون فيها هذا المشروع بالنسبة لي مليح. وتكلمنا أيضًا عن مشروع البداير، وهناك مشاريع أيضًا اللي هي تنموية راح تكون في المنطقة الشرقية مثل كلبة وخرفكان. نحن يعني إحنا تكلمنا عن نعم، يعني إحنا نقول دايمًا المشاريع هاي مش بس لجدوى اقتصادية، هذه المشاريع أيضًا تنموية إحنا نسويها. صحيح، فنتكلم مثلًا عن جزيرة العلم إن شاء الله راح يكون قريبًا في افتتاح مطعم قبل نهاية هذا الشهر إن شاء الله افتتاح مطعم جونز جروسر. جميل، وعندنا أيضًا في الأعلام الأخرى اللي هو عندنا خرفكان وكلبة، تم بناء أماكن إن شاء الله راح تؤجر للمستثمرين. نحن نفضل طبعًا نتمنى إنه يكونون هذيل من المنطقة، يعني من خرفكان يكون من خرفكان وكلبة فراح يكون في إن شاء الله افتتاح هذيل راح يكون قريبًا إن شاء الله خلال الربع الثاني من هاي السنة، راح يكون فيها مطاعم طبعًا. في جزيرة في العلم في كلبة إن شاء الله راح يكون في مطعم ومقهى، وبالنسبة لخرفكان أيضًا على الجبل راح يكون في مطعم ومقهى. فهذه المشاريع مثل ما قلت أنها مستمرة في قطاع السياحة لأنه قطاع جدًا مهم. و طبعًا الهيئة مستمرة في هذا التطوير، وراح تسمعون قريب إن إن شاء شاء الله الله، في بعد إعلان عن مشاريع جديدة. إن فنحن شاء الله، طبعًا بالتوفيق كهيئة إن يا شاء رب، الله دايمًا نسعى لتقديم الأفضل دائمًا. جميل، طبعًا أكيد عندكم مثل ما نقول جهات مشاركة متعاونة معكم، صحيح. كلمنا عن أبرز الجهات هذه. طبعًا نحن نحب في البداية نشكر يعني جميع الجهات الحكومية المتعاونة معنا، نعم، ولولا تضافر الجهود أعتقد إن إحنا ما راح نوصل لمكان. اليوم صحيح، أنت عندك إذا بنتكلم أنا ما أبغى أبخس حد من الجهات، بس طبعًا إحنا مشكورين بلدية الشارقة طبعًا دائمًا متعاونين معانا. جميل، هي دائرة التخطيط والمساحة طبعًا دائمًا في تعاون كبير بيننا وبينهم، نعم، خاصة لتخصيص هذه الأراضي اللي اليوم نحن نبني عليها مشاريعنا. أيضًا الأشغال إذا كانت دائرة الأشغال طبعًا في المساعدة أيضًا نحن نشكرهم. مؤسسة شارقة الإعلام طبعًا مو مقصرين ويانا، يعني ما شاء نعم، الله هم بعد دائمًا سباقين في تغطية هذه المشاريع اللي تقوم بها ما الهيئة. شاء الله، هو اليوم نحن نتكلم مو بعمل شروق، هذا عمل متكامل طبعًا. هذه صحيح، بتوجيهات من سمو حاكم إمارة الشارقة الدكتور الشيخ سلطان بن محمد القاسمي، نعم، وتضافر جهود جميع الجهات الحكومية اللي دائمًا تكون يعني في نهايتها منتج سياحي على مستوى عالمي. جميل. طبعًا نتكلم عن آلية اختياركم للأماكن اللي تحاولون تنمون فيها، كيف يتم اختيار الأماكن؟ و وهل طبيعة المكان هذا تختلف في المجال اللي بتنمون فيه؟ طبعًا هذه المشاريع يعني في عدة عوامل مهمة نعم، تساعدك في الاختيار طبعًا. أول شيء يعني أنت لمّا بتقوم بمشروع اليوم لازم تعرف يعني أما مشروع مثل ما قلت أنا يا إما يكون اقتصادي، نعم، طبعًا هذا لازم يكون في مكان طبعًا مأهول بالسكان، ومكان فيه بنية تحتية متوافرة. وأحيانًا بعض المشاريع اللي إحنا نقول تنموية هاي نحن نضيف طبعًا. هذه المشاريع طبعًا إحنا دائمًا يعني نحاول، وهو توجيه من صاحب السمو الشيخ سلطان، اللي هو نحن لازم يكون في لنا تطوير مشاريع مش فقط في مدينة الشارقة، بل على مستوى إمارة الشارقة. فاليوم إذا بنتكلم عن مدينة الشارقة فالحمد لله المشاريع الحمد لله، موجودة متوفرة. إذا بنتكلم عن المنطقة الوسطى اليوم نحن نتكلم عن مشروع مليحة للآثار، وعندك أنت أيضًا مشروع البداير إن شاء الله راح نكون إن ننتهي شاء منه الله، قريب. وفي مشاريع أخرى راح تكون في المنطقة الوسطى. في مشروع قريب بعد راح يكون إن شاء الله في مدينة الذيد، هذا خصص له حلقة أخرى إن شاء الله
نتكلم فيه. نعم. واذا بنتكلم عن المنطقه الشرقيه، فاليوم انت عندك يعني مشروع كلبه بدات فيه. طبعا احنا عندنا مخيم الحفيه ان شاء الله، وراح يكون في ايضا، راح نبدا قريبا العمل في مشروع المركز التجاري اللي احنا اعلنا عنه مسبقا. هذا قريبا ان شاء الله راح يدخل في مجال التنفيذ. واذا احنا بنتكلم عن مدينه خرفكان ان شاء الله، احنا راح يكون عندنا قريبا ان شاء الله راح نبدا اعمال اللي هو الفندق اذا شادي ان شاء الله، اللي راح يكون فندق منتجع الجبل. وايضا راح يكون عندنا تطوير شاطئ خرفكان، هذا بعد مشروع ان شاء الله بنعطيكم تفاصيل اكثر عنه قريبا. فهذا بالنسبه، وان شاء الله بالنسبه لدبا الحصن طبعا احنا بدينا يعني مثل بدينا مشروع الاعلام. طبعا هذا مشروع الاعلام انتهينا من احنا في كل أكيد. المدن تقريبا. مم. فان شاء الله دبا الحصن راح يكون فيها ايضا مركز تجاري ان شاء الله، مو كبير لكن راح يخدم المنطقة بشكل كبير. فإذا بتلاحظ يعني هذه المشاريع اليوم نحن بفضل توجيهات صاحب السمو يعني على مستوى مدينة الشارقة كلها، فمنها جميل. مشاريع تنموية ومنها مشاريع لها جدوى اقتصادية إن شاء الله. أستاذ كلمني عن بما أن أنتم ما شاء الله يعني آه، منتشرين في أنحاء الإمارة بكذا مشروع، كيف يتم تقسيم الفترات الزمنية؟ هل تبدون بمشروع وتنتهون منه وبعدين تتوجهون للمشروع الثاني، أم بإمكانكم يعني كذا مشروع في نفس الوقت؟ طبعا هو يعتمد على حجم المشروع. احنا في نعم. مشاريع تمشي في نفس الوقت على أكثر يعني، وبعدين احنا مرتبطين بخطة زمنية اللي هي نحن حطينا المشاريع عندنا لمدة الخمس سنوات القادمة. نعم. فتم وضعها على حسب الجدول الزمني وعلى حسب استيعاب أيضا. نحن طبعا عندنا نعم. حجم هذه الأعمال، ومثل ما قلت لك نحن تقسمت هي على 5 سنوات. نعم. وفي مشاريع يعني نحن نقوم بها في نفس الوقت، وفي مشاريع جدا كبيرة يعني لازم تاخذ وقتها يعني. وفي مشاريع تخلص في سنة اليوم عندك، وفي مشاريع تخلص في حوالي 3 سنوات. فكل هذه المشاريع مدروسة أيضا في خطة نحن إجمالية أو مثل ماستر بلان أو مخطط عام نحن داخلي للهيئة. نعم. وحسب على هذا الشيء طبعا هذا وضع الخطط. جميل. طيب نتكلم بما أن هذه المشاريع تخدم بشكل خاص أهالي المنطقة وأيضا السياح، خبرنا عن ردود فعل أهالي المنطقة. طبعا نقطة رئيسية اللي هو نحن اليوم تنوع هذه المشاريع نعم. وتوزعها. طبعا هذه توفر أول شيء وهي نقطة جدا مهمة، هاي اللي هي توفير فرص العمل. نعم. اليوم انت كل مشروع نحن نحاول يعني، مثلا اذا بنتكلم على مشروع كلبه، فطبعا المشروع كلبه يضم عدد كبير من الموظفين من اهالي كلبه. اذا بنتكلم عن مشروع مليحه، طبعا عندنا نحن بعد من اهل مليحه، طبعا في عندنا عدد لا باس به من الموظفين منطقه مليحه. جميل. وراح يستمر هذا الشيء يعني. اليوم نحن المشاريع هاي الاخرى اللي مثلا نحن نتكلم عن سواء كان كلبه او دبا الحصن او خرفكان، طبعا راح تضم عدد كبير من الموظفين من اهالي تفتح المنطقه. فرص العمل نعم، جميل. تفتح فرص عمل يعني. جميل. اليوم نحن هذه المشاريع نحن كل مشروع شروق تعمل يكون له إدارة مستقلة، طبعا يكون لها مدير ويكون لها إدارات مختلفة تخدم هذا المشروع. نعم. فنحن دائما نحب نخلي أو نحاول يعني أن يكون هذا المدير أو الشخص اللي ماسك هذا المكان من من المنطقة نفس نفسها. اي المنطقة، نعم، من نفس لأنه المنطقة. عارف نعم عارف البيئة المنطقة، بالضبط نعم عارف والناس. المنطقة. وبالعكس يعني احنا نفضل أن الشخص اللي من المنطقة نفسها هو يدير هذا المشروع. فهذه يعني من ضمن خطتنا الاستراتيجية أيضا، اللي هو نعم. نحن يعني دائما نحاول أن نحن نشجع أهالي المنطقة نعم. يشتغلون في هذه المشاريع اللي احنا نبنيها في المناطق المختلفة. والسياح ردود فعلهم نتكلم طبعا فيها، احنا السياح اليوم جزء حتى باستقطابهم صحيح. أكيد زادت نسبة السياح قلت، هذا الشيء أنتم صحيح. أدرى به. نحن طبعا نحن طبعا دور هيئة الإنماء التجاري والسياحي طبعا كبير في هذا المجال، واحنا نتعاون معاهم للترويج لهذه المشاريع السياحية. نحن لنا مشاركات كثيرة مع مع دائرة مع هيئة الإنماء التجاري والسياحي. نحن اليوم نشارك في محافل عالمية مثل بورصة السفر والسياحة في برلين. في عندنا نحن الورد ترافل ماركت أو سوق السفر العالمي في لندن. وعندنا نحن أيضا في مشاركات خاصة في موسكو في روسيا. هذه كلها أسواق مهمة اليوم، سواء السوق الألماني، روسيا، الهند والصين. هذه كلها أسواق مهمة وأسواق جاذبة اليوم، وأكثر عدد سياح من العالم اليوم تطلع من سواء مكان من الصين والهند. فنحن لنا مشاركات كثيرة مع هيئة الماء التجاري والسياحي للترويج عن هذه المشاريع. وهم طبعا بدورهم الهيئة مش مقصرين يعني في الترويج. ونحن نشوف نحن كل سنة تطلع أعداد وأرقام السياح في تزايد في إمارة الشارقة. واليوم مثلا أنا ما يعني سلفت يعني وقلت أن اليوم قطاع السياحة قطاع مهم، قطاع دائما له مردود ايجابي على اقتصاديات المدن والدول. نعم. فلذلك نحن دائما ندفع لهذه العجله مثل ما قلت ايضا مع هيئه الماء التجاري والسياحي نعم. لزياده عدد السياح. ومشاريع اليوم مثلا نتكلم عن خرفكان مثلا، المشاريع اللي في خرفكان راح تزيد عدد. خرفكان اليوم فيها شيء مهم اللي هو الكروزز او السياحه البحريه. نعم. طبعا احنا عندنا حوالي هذه السنه ان شاء الله راح يكون في اتوقع حوالي 100,000 زائر
فقط من السياحه البحريه هاي، وهذه كل سنه تزيد اعداد الكروز. نعم. وانت لما تستباخر الوحده فيها حوالي 1500 شخص، فهذا شيء مهم. واليوم اختيارهم لخرفكان معناته ان منطقه خرفكان او مدينه خرفكان نعم. لها يعني شيء. فلذلك احنا بدينا الحين في تعجيل هذه المشاريع اللي راح تكون في مدينه خرفكان لتخدم هذا القطاع اللي هو قطاع مهم، اللي هو جميل. قطاع البواخر، وقطاع ايضا اللي هو قطاع السياحه. جميل. طبعا مشاركاتكم بنقول دوليا، كيف تسهم في متطلعاتكم والرؤيه اللي تطمحوا لها؟ طبعا احنا مشاركاتنا تاتي بعد لشقين، يعني احيانا تكون احنا مشاركات لترويج الاستثمار في اماره الشارجه، وهذه نعم. احنا دائما في محافل الدوليه المهمه دائما متواجدين، نعم. ويكون لنا اجتماعات مع كبار المستثمرين. فاليوم انت الترويج شيء مهم. انت اكيد. اليوم اذا الناس ما سمعت عنك ما بتيك، فنحن اكيد. هذا يعني ماخذين على عاتقنا، فمركزين طبعا نكون احنا في اهم المحافل العالميه من ناحيه ترويج الاستثمار الاقتصادي. وكذلك بالنسبه للسياحه مثل ما انا قلت، يعني احنا لنا مشاركات خارجيه مع هيئه الماء التجاري والسياحي للترويج السياحه والمناطق السياحيه اللي موجوده في اماره الشارجه. استاذ، بما انك تكلمت عن الفائده اللي تعم على اهالي المنطقه من ناحيه فرص العمل، كيف اليه التوظيف عندكم؟ طبعا بالنسبه للتوظيف نحن طبعا لنا عندنا مثل ما قلت انا فرص كثيره، نعم. سواء في مشاريعنا اللي في مدينه الشارجه، او في المكتب الرئيسي اللي هو مكتب الشروق، او في المشاريع المختلفه. طبعا طريقه التقديم بسيطه جدا، يعني ممكن الواحد يتواصل مع المكتب، او نحن اليوم عندنا نحن اسهل طريقه اللي هو واحد يدخل على الموقع الموقع الالكتروني، نعم. ممكن ترفع انت السي في الخاص فيك او السيره الذاتيه وتوصلنا. طبعا نحن بالنسبه للمؤهلات فنحن طبعا يعتمد على على الوظيفه، نعم. فالمؤهل يعني مختلف، يعني عندنا يعني نحن نقبل جميع المؤهلات، ما عندنا اشكاليه طبعا في هذا المجال. جميل. طبعا حسب اهم شيء نحن اللي ننظر نحن الشخص انه يكون اول شيء انسان طموح وعنده الكفاءه طبعا انه يشتغل، ويكون متحمس انه يبغى يعطي في الشغل. هذه يعني اساسيات مهمه طبعا. اهم شيء عندكم الشخص يكون له رغبه في نعم، له الوظيفه. رغبه في العمل، نعم صحيح. جميل. طبعا استاذي، كلمه توجهها للجمهور عبر شاشه الوسطى بالذات. طبعا انا اكرر شكري لاستضافتكم وعلى طولة بالكم، لا، اكيد، ونحن لا شك. نتمنى للقناه الوسطى ان شاء الله كل التوفيق امين في وياك ان شاء قناه الله. جديده. طبعا نحن نتمنى لك كل التوفيق، آمين. ونحن نوعدكم انه راح يكون في دائما تواصل بيننا وبينكم، لا نعطيكم ما شك. هو الجديد ان شاء لا الله شك، اللي هذا تقوم الشيء بالهيئه. هذا الشيء لا شك. في ختام حوارنا نتوجه بالشكر الجزيل للأستاذ أحمد عبيد قصير، المدير التنفيذي للعمليات بهيئة الشارقة الاستثمارية والتطوير الشروق. يا مرحبا بك ونورتنا عبر الوسطى بالذات مرة ثانية. مشكورين، حياكم يا الله. مرحبا يا مرحبا. متابعينا، فاصل ونواصل، خلكم ويانا. متابعينا الكرام، نحييكم من جديد. اتصفت حياة سكان الصحراء بالتنقل من مكان لآخر بحثا عن الأكل والماء، حيث كانت الترحال جزءا لا يتجزأ من حياة البدو، يمكثون في مراكز مؤقتة، وعندما تقل الموارد في مكان سكناهم ينتقلون إلى مكان آخر سعيا للرزق ولمواجهة حياة قاسية تتسم بالصعوبة في تلك الأيام. والحديث حول هذا الموضوع سعدنا أن يكون معنا اليوم السيد مطر سعيد بن خليفة الطنيجي. يا مرحبا بك يا يا أبوي، مرحبا نورتنا بك، عبر الوسط حياكم الجديد. الله. يا مرحبا السعد. أبوي البداية خبرنا كيف كانت حياة البادية قبل؟ والله حياتهم كانت بسيطة، نعم. واقصد بسيطة من حيث الأشياء الموجودة، نعم. سواء الطعام، اللباس، اللحاف، كل هذه الأشياء ما كانت مثل ما موجودة اليوم ومثل ما تعودون اليوم. نعم. كانت عبارة عن أشياء بسيطة، وذلك هي هذه اللي تساعدهم على ترحالهم من يرفعون. مكان إلى آخر. نعم. زين لو جمعت كله مال سامان الفريج نعم. ما يجي لك الآن في بودي سيارة. صحيح. صحيح. كله بسيط. شو أسبابهم أبوي؟ ليش انتقلون من مكان لثاني؟ بحثا عن الماء او بحثا عن اكل الحيوانات. نعم. زين سواء ايام العشب نعم. او ايام الاخرى. ابوي وين يوم الحين قلع عنهم الماء هني مثلا، وقلع عنهم الزرع، يوم طعمك يرفعون عادي ياخذوا لهم مده مال اسبوع اسبوعين ينتقلون، ولا طعمك قريب ينتقلون مني لمكان ثاني؟ لا هو شوف عندهم ايام الشتاء ايه. يسمونه ينيع. نعم. او ينيعون البدو من مكان الى مكان. نعم. يعني يطري له العشب مثلا في منطقه المدام مثلا. نعم. وهو ساكن مثلا في الدين. نعم. بينيع يشيل ساونه وبوشه وحلاله. نعم. وبيتحرك على هذا المكان. زين هناك بيجي وبيبني وبيستريح هناك. نعم. زين لانه بيتابع المرعى وين موجود.
سواء للحيوانات. نعم. لأن في هذاك الوقت الحيوانات هي كانت رأس المال للدولة. صحيح. زين. ما يملك من شيء. حيث الأكل والتنقل وكل شيء هو الحيوان، سواء مطية أو سواء بيها صغيرة أو بقر، كل شيء. ابويا في السنه كم مره يتنقل يعني مثلا اقل شيء يعني الصيف الماضي- القيض والشتاء، ولا مره عادي في الشتاء مرتين يتنقل، ولا في الصيف مرتين ثلاث في الماضي يا طريان؟ بقول لك حاجة. نعم. في الماضي عندها 4 فصول هذيلا. إيه. القيض. نعم. اللي هو نسميه الصيف. نعم. نحن نسميه القيض. نعم. وعندك الصفري اللي هو الخريف. إيه. وعندك الشتاء. نعم. وعندك الصيف اللي هو الربيع. نعم. هذه ال4 فصول كل فصل له نقله وله يعني ترحاله. يعني ولو خليتنا نبدا من موسم الصيف اللي هو إيه. موسم القيض، نقول القيض. نعم. فتحصل الناس ترتحل من الطوى او من إيه. المكانات الباديه نعم. على الواحات الديد، الواحة السيجي، نعم. الواحة حقالة، شوكة، وين موجود يرتحل. زين. نعم. بحثا عن الماء وبحثا عن طولة عمرك عن الرطب. إيه. التمر. لأن في قير يعني يحاول أنه يكون قريب من هذه الأشياء. إيه. زين. من النخل. يكون قريب من النخل. نعم. بحيث أنه يبقى الرطب ويبقى التمر ويبقى كل شيء ويبقى يجهز هاي الأشياء. زين. الناس اللي عندهم نخل يروح تلقاه دائما يمكن يسكن في النخل. نعم. زين. صحيح. يجهز لك الخصف الإراب اللي نعم. بيحط فيه التمر، يجهز لك المسطاح اللي بيحط فيه التمر بعد ما يدها من مادة. في الصفري بعد نهاية القيض يجهز لك الينز اللي بيحط فيه التمر. نعم. الينز هذا بيجهزونه. إيه. وبيعملون له نار داخل علشان تموت لو في حاجات ذواب ولا شيء. ابوي حد من العرب ما يعرف الينز. شو هو الينز؟ الينز هو عبارة عن حجرة. إيه. عبارة عن حجرة. نعم. مصنوعة من الطين. إيه. الطين اللي هو يسوونه. نعم. نعم. زين. قبل الطابوق. هي قبل الطابوق. إيه. نعم. زين. نعم. ومسوي لها باب من إيه. اليريد. إيه. او من زور النخل. نعم. زين. لكن هذا عندما بيوضعون التمر بالكامل، يعني صاحب الينز هذا بيخبرهم بيقول لهم اليوم الفلاني ترى عندنا نريد نوضع التمر. إيه. فبيجيبون التمر في الينز، انت عازل التمر مالك بعلامه معينه، والثاني نفس الشيء، والثالث نعم. نفس الشيء. بيوضعونه في الينز هذا. نعم. وبيصولونه بيبندون عليه، لانه إيه. لو ياه نسم شويه بيسوس التمر. إيه. صحيح. زين. بيسكرون الينز بالكامل وبيخلونه. إيه. زين. وفي النص مسويين له مكان نزله علشان يتولد فيه الدبس. نعم. زين. الدبس هذا بيجاسمونه محتاجين له. صحيح. ذاك يوم كل شيء محتاجين. نعم. صادق. زين. لما يجون يفتحون ثاني مره بيخبرونهم بيقولون اليوم الفلاني ترى نبغى نفتح الينز اللي اذا حد بيشيل تمر. إيه. زين. هذا عقب ما يرتحلون راحوا العطويه، اللي بيسكن طويب بن غرير، واللي بيسكن سهيله، نعم. واللي بيسكن مرقبات، واللي بيسكن زبيده. نعم. هذه مساكننا تقريبا نحن اصحاب المناطق الشماليه. نعم. زين. فبيخبر الربع بيقول لهم ترى اليوم الفلاني بنسير ناخذ تمر بنبطل الينز. إيه. يتولفون وبيجون كلهم بيشيل له تمر اللي يريد. ما بيشيل تمره كامل لكن بيشيل له إراب. زي ابوي كم ياخذ اللي ما مره يحل التمر ويتم الدبس؟ يعني يباله كم على حسب ما هم يريدون. نعم. يعني ممكن ياخذ له 2-3 التمر من يضاندونه على بعض. إيه. يروح ينزل من الدبس. إيه. ينزل من الدبس على يعني فتحات شهرين صغيرة، يكون على الدبس مجاري موجود. صغيره، والمجاري هذه اللي مسويت لهم يفرع إيه. ويتولف الدبس فيهن. زين. ابوي تكلمت عن الاماكن اللي ينتقلون فيها، هل الوسطى نطري، هل المليح او المدام والديت، هل بقى على المنطقه هذه وين يرتحلون ابوي اكثر شيء؟ في الصيف تراهم يصيرون قرب الواحات النخيل. شو زين. الواحات؟ هل ابرز المليح؟ الواحات خبرني. ابرز الواحات اللي هي النخل والماء. ايه. زين. لا شو الواحات مسميات يعني نخل إيه. نسميها نحن زين. الشريعه. إيه. شريعة الشريعه الدين. مكان، هي شريعه. وقلت لي شوكه مكان، شو نعم. يسمونه واحد شوكه شوكه كذي اسمها وادي واحد شوكه. هي ما يعرفون الواحة. نحن قلنا واحة. ايه. زين. للتعريف الناس، لكنهم يعرفونها بالبلد. شوكه، وادي شوكه، مكان شوكه هذا. ايه. يعني وادي شوكه عندك. نعم. وعندك الشريعه وين بعد ابوي؟
الشريعه عندك حقاله، منطقه حقاله، إيه. دخل حقاله، شريعه حقالة. حقاله، ايه وعندك السيجي، والسيجي. حبيسه السيجي. ايه زين، هذه هذه البقاء. إيه. هذا بالنسبه للصيف. نعم. بالنسبه للصيف اللي هو نحن نسميه القيض. القيض. بالنسبه للصفري إيه. بيرتحل من البلاد، بيطلع هو يبرع على طويان. ايه زين، وبيسوي له طلل او سيم او إيه. مندبان، إيه. حسب ما تبغى تسميه. نعم. زين، هذه المسميات ايه منهم موجوده. زين، ماشي. ينتقلون هناك. او بيعيشون. زين، وبيسوي له حيره يورون فيها ويسوونها، وبيسوون حظيره بين الفريج. زين، الحظيره هاي الميه ضيف بيجي فيها، ايه فيها المنحاز وفيها المدق وفيها الداوه نعم. وفيها المقلى المحماس. ايه نعم. زين، هذه الموجودات وكبريت. زين، واللي في الحطيب يسوي هذا من يخاطب حد ضيف الضيف ولا شيء اللي موجود برز اللي هي هناك. الفريج، بيروح هناك إيه. وبيجلون له قهوه بكل الحرمه ولا الفرخ اللي موجود، نعم. وبيعطونه جلج القهوه وبيلصق لها، ايه وبيدق القهوه بيقلاها ويدقها. نعم. وبيلجم الدله عنده موجوده، نعم. ويجيبون له ماء. نعم. وبيجيبون له التمر وبيتقهوى. اذا هو مال ذبيحه، لان الناس تختلف من واحد لثاني. صحيح. زين، بيسوون له ذبيحه، بيزقرونه بيقولوا له تعال اذبح. هاي زين، كرام. اذا الرجال مش موجود. نعم. زين، وبيسوي له مقدار وبيصدق. بالنسبه للشتاء، إيه. قلنا دائما الصفري نعم. الى الشتاء. الشتاء هناك يسمونه ينيعون، إيه. زي ما ذكرنا سابقا، نعم. انه ينيع الى المكان اللي فيه العشب. نعم. بعد هذا يجيك اللي هو الخريف، إيه. اللي هو الصيف. الصيف نفس الطريقه، نفس البنيان اللي بيبنيه في الصفري بيبنيه في الصيف. في الشتاء بيبني بيت الشعر، ايه وبيت الشعر هذا بيكون عن شو؟ عن غرفة نوم نعم. ومطبخ إيه. ومستودع وكل شيء وميلس. وميلس. نعم. وهذا ايه نعم. زين بيت بيكون هذا في الشتاء. في الشتاء. زين، او الصيف بيوتهم الصيف بتكون. يسوي الطلل. إيه. الصيف طلل. اللي هو الربيع، ايه الربيع نعم. بيسوي الطلل اللي بيسويه في الصفري نفس الشيء. نعم. يمكن يبني سماه او يبني لك الطلال هذا. يعني البيوت قبل هي تختلف في المواسم. هي في الموسمين هذيلا يختلف. ما في اختلاف بيننا. نعم. الصيف، الخريف والربيع. اختلاف بين الشتاء نعم. بيبني بيت الشعر نعم. وبيحط له الينوبي، إيه. وبيسوي له شيم داخل صغير. إيه. والموجود نعم. نعم. الغدان. نعم. الغدان عليه الخري وعليه الحي بفم. نعم. زين. ابوي معيشتهم شو اكثر شيء؟ يعني نقول الحين نسميها المائده هذه، اكلهم غداهم ولا عشاهم ولا شو اكثر شيء ياكلونه الديوان قبل؟ العيش. العيش ما غير. عيش. نعم. الصباح اذا فيه خبز يمكن يسوي خبز. نعم. يعني عند القهوه لو تجي هناك لا. يمكن في العشرة واحد يجيب خبز، الباقيين كله بيجيب تمر وبيجيب قهوه. نعم. زين، والحليب اللي موجود مسخون في الضوء. نعم. وبيشربون وبيتقويون وبيسرحون. الوقت الاولي مش مثل الان. الاولي ما عنده فراغ من الصباح يلين ياخذه النوم في الليل، يشتغل. الا كان بيصلي ولا بياكل. صحيح. زين، يشتغل حتى في الليل يوم يحضرون الجماعه. نعم. بتيجي هذاك يسوي ميول من الليف، يجهز الميول، والثاني يجلد، وهذاك يسوي رشاء، وهذاك يسوي قيد، وهذاك يسوي خطام، وهذا يسولفون، وهذاك يعدل الخصينه، احطبه الخصينه يجشرها ويحطها قرب الضم يعني. نعم. تركب فيها الخصينه. توازعون كل شيء ابوي. تحصلهم أي. يسولفون. زين، رقم قساوه الوقت عليهم. نعم. لكنهم مبسوطين ومتراحمين. ومتراحمين. نعم. واللي ما عنده شيء يطفي عليه ربيعه. صحيح. واذا راحوا الطروش وفي بيت من البيوت تخلص من الاكل، وتروح وبتسلم عند ربيعته اكل عياله. صحيح. حتى يجون الطروش وبترد السلفيه. نعم. فهمت علي كيف؟ نعم. ومشينا كذا متساعدين. نعم. رغم قساوه الوقت. زين، يجيهم رمضان في القيض. نعم. يصومون. اقول لك مش كلهم يصومون، لكن اللي يصوم. نعم. زين، الصايم منهم. هي نعم. اللي يصوم زين. يجيه التعب، لا مكيف ولا ماي بارد ولا اول ولا ثاني، صحيح. ويقيل لك في الصحراء هاي. نعم. زين، ولا عنده مشكله. يقولوا له افطر فلان، يقول ذر من الله صوم صوم الله سبحانه وتعالى. صحيح. زين، رمضان ما يتعوض. صادق. فهذه حياتنا. ابويا الطروش. نعم. حد من العرب ما يعرف الطروش. طروش بطولات عمرك هم اللي يشلون الحطب. نعم.
والصخام، نعم واذا بيلب له دبشه، نعم. وبيطرش وين يا الشارجه، هي البلاد هي نسميها البلاد، قبر. يروح البلاد ما أي. شيء نعم ثاني، ما في مكان، صحيح. يا الشارجه او راس الخيمه نعم او مقوين او دبي او مضر. نعم. زين هذا المكان، زين مكان ثاني ما في. شو يسوون ابوي؟ ليش يصيرون؟ يروح هناك يبيع الصخام اللي موجود عنده، نعم ويبيع الحمايه اللي موجوده عنده، واذا نعم. شال له دبشه ولا شال سمن، عكه سمن ولا شيء، بيبيع هذه الاشياء. بعد ما يبيعها بيروح بيشتري الحاجات اللي محتاجينها، صحيح. يشتري له كوارة تمر، يشتري له صيفية عيش، منين طحين، نعم قهوة. زين إذا ضاف عنده شيء يمكن ياخذ خلقه له ولا لعياله ولا نعم. لحد. زين بيت وبيرد. كم زين. ياخذون ابوي سيره؟ من اليومين إلى الثلاث. نعم زين في بعض الأيام يخبرون الشباب يضرب عليهم سيل مطر، اي نعم صبيب يتم عليهم. نعم. زين فيتمن بوشهم مبروك او ركابهم مبروك. اي زين وهم حاط له حيزه ولا شيء معاليه وينتظر يوجه لين مطره. يوقف السير. إي. نعم فحسب الوقت وحسب المطيه يمكن تعيز مطيته في ذاك. صحيح. زين هكذا. خاطر فيها. نعم. ابوي طبعا احنا شرع ما نعرف البدوان ما لهم طبعا غير حلالهم، ومن ابرز الحلال اللي عندهم الابل. نعم علاقه البدوي بالابل وشو يستفيد منه وشو نافع لنا فيه، وليش طال عمرك الابل ما زالت لين الحين طال عمرك رمز من رموز هالبدو هذه. الابل هن اللي الله جعلها الرحمه للبدوي. صحيح. من لحمهن والحليب وظهورهن. نعم. زين عايشين عليهن. زين وتنقلهم من مكان الى مكان، لو ما الابل بيهلكون. اي والله. تموت الناس من جوع. صحيح. زين يشل لك الحمايل والسخام الى الشارجه، يشل لك سامان وعفشه ودنياه هذه الى مكان. نعم. زين ما بيقدر يشلها له منها. زين في ناس الفقراء يعني اللي هم يتنقلون مكان قريب يمكن يتنقل له على حمار او يحط سامانه على حطبه وواحد يشيل من قدام واحد. زين يتفازع. زين يروحون هذا اذا مكان قريب، لكن مكانات بعيده لازم يرجع. زين بعدين هنا تختلف العوائل. نعم. في ناس عنده بوش. اي. زين هذا الانسان بتحصله مسوي او عامل بعير او جمل. نعم. مخصص لنا له يبوش، هذا إيه. يعرف امه وابوه. اي. زين هذا البعير طيب وخلاه له يبوش، هذا يسمونه هدد. نعم. هذا ما له شغله ثانيه. نعم. الا اذا دعت الضروره القصوى. إيه. زين استعماله بياخذونه من ابوه بيغازون عليه اذا صاروا خيل عندهم ولا شيء. نعم. زين إيه. اذا صاروا خيل اي نعم. بيظهرونه من ابوه بيوزعون عليه. نعم. زين هذا واحد. اثنين في عندهم ذلول، هاي ذلول يخلونها مجهزه. إيه. للواجبات. مثل. زين اذا صاروا خيل. إيه. عنده مطيه مجهزينها. نعم. مجهزينها لهذا الشيء، وخريه بطولة عمرك موجود فيها الراهن وكل شيء. إيه. هاوته مدقوقه ومحطها في الخل ويعيش وشوي تمر. نعم. زين حطها على ظهر مطيته ويلا ويا ربعه. هاي مره جاهزه هاي. هي نعم. يتحركون. نعم. زين الشيء الثاني في عندهم البعير والقعود اللي يجوا من الادب. نعم. او المطيه الناقه عاجل مثلا الكبيره، هذه المخلايات للمكده. اي نعم. للصخام للتنقلات. نعم. زين اذا يدب له صعب بيخلي له دواره يبوش، نعم. تحصله يدور يبوش عليه. نعم. زين اذا صعب تو مده مش شرط لكنه من يعني اذا هو موجود. نعم. اذا هو موجود يمكن يركب اي مطيه او يصير مشاي. نعم. لان البوش الاول يبان ملاحظه ويبان رعيه ويبان. صح. نعم. صح. هذا بطولة عمرك. قبل الديت طال عمرك قالوا تلاقى القوافل البوش والاركاب هني يقولون قبل طال عمرك الديت. نعم. ملتقى حق الناس اللي طال عمرك اللي جاي من البلاد ولا اللي جاي طال عمرك برا منطقة عبور. ايه وين يتلاقون ابوي؟ يتلاقون بطولة عمرك في عندنا منطقة يسمونها مرقبات. ايه. هذه القوافل يقيلون ويباتون عليها حد منهم. نعم. هذه شمال الديت. شمال الديت. شمال الديت. نعم. زين وفي عندكم منطقة جنوبية اللي منطقة جنوب البلاد. ايه. في هناك طوية أو طوى. ايه. لو دايمة. ايه. ومالحة ويفر عسكر. نعم. ويفر اللهم صل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، يفر بن زايد. نعم. هذيلا عندهم أشجار
هو ظليل، أي. فيستخيرونهن الناس نعم. بالظله وللماي موجود، سواء جاي من الشارقه او جاي من المنطقه الشرقيه. نعم. يكون في هذا المكان يقعد يستريح اصلا يعني مكان يكون فيه طعم لك ما اكل وما شرب على قولتهم. نعم. نعم. ويستريحون فيه. زين. اذا رحت للجنوب شويه نعم. بتيك اللهم صل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، بتيك الزعابيه. نعم. اذا رحت للشرق بيجيك وشاح. اذا رحت للشرق بيجيك البردي. اي. زين. البردي هذا هو اعمق قوي تقريبا، هو ترى من يفر فلا يديت. إيه. لكنه عميق عكس وديمه. وديمه ما هو فوق. اي. لان الماء نعم. اللي جاري الفلاي. بالفلايه هذه لا كل ما ياه يرتفع. اي. إذا يفرق. جرب صوب بردية. صوب ذاك نعم. يرتفع. وهكذا هناك. طبعا ابوي اكيد حياه قاسيه وصعبه، حياه قاسيه وصعبه على الاولين. نعم. طعمك نعم. حيخبرني طعمك الحياه عن قبل والحين، شو اختلف وشو اللي تم؟ والله الان ما تم الا الاسم. ايه. من الماضي ما تم الا الاسم. ريال الآن بدوي، هي بدوي الاسم بس. لكن بدوي شو زين. ابوي متحضر. ما شيء. ها. بيجي اسم البدوي بس. نعم. ولا البيت هو نفسه الموجود اللي هنا موجود في الشارجه وموجود في ابو ظبي موجود مكان. صحيح. ترى على مدار السنه موجود في هذا البيت. نعم. زين. صح. البدوي كان يتنقل من مكان الى مكان. نعم. هذا البدوي. زين. يتنقل يدور البحث عن اكل حيواناته. نعم. ويدور اسمه من المكان اللي هو يتدرب فيه. صحيح. يعني الحين ما شيء. حيوانات تحصل المحطيات في الشبك ولا محطيات في العزبه ولا مدري. نعم. زين. وهو ترى ساكن في البيت هذا. يارا ما يدري به. زين. صح. زين. الاول يتقهوون مع بعض يسولفون مع بعض ما بينهم شيء. صحيح. الظهر معهم يتزاقرون على القهوه قهوه. الصبح نفس الشيء. نعم. في الليل يروحون ويتقهوون ويسالفون وتحصل اغاني وتحصل عندهم سوالف. زين. نعم. يرجعون على انفسهم ما هم منا شيء يبدا. إيه بس قوته. زين. هم قوته. الاول اما الان لا. الان كل شيء متوفر. نعم. زين. والان اصبحت الاشياء دبل. الاول تشتهي هاي ما عنده الا وحده يلبسها. ايه. زين. الان وين صرت عليك بتكم. ما شاء الله. صحيح ولا لا؟ صحيح. زين. فهذا الفرق يعني الفرق شاسع يعني هي من كل النواحي. هي فرقت من الحاله الماديه والمعيشه. فرقت من الحاله الماديه. نعم. ومن المعيشه. نعم. ومن السالك اللي ماشيين عليه البدو. نعم. زين. من النظام اللي هم ماشيين عليه وتنقلاتهم من مكان الى مكان. زين. اصبحت تنقلات ما شيء. الولد الان ما يعرف عن المطيه شيء. ما البنت نفس الشيء ما حد يعرف شيء. الاول ولد تقام يوم يصير ويا ابوه. صح. زين. هات الفلانيه هات المطيه الفلانيه قيد انا. بس ابوي ما عليهم لوم، الحين طال عمرك قبل ما شيء مدارس، الحين شيء مدارس، وانا وصل لي 18 19 ان كان في جامعه وان كان طال عمرك في وظيفه. انا معك. انا معك. نعم. لكن يقول لك اللي يبى الشيء ما يقلبه. صحيح. زين. هاي مثل عتب على أيوة. الشباب الجيل هذا. اللي يبى الشيء نعم. ما يقلبه. نعم. الولد هذا صحيح ومن دون عامة اظفاره يعني يوصل الجامعه. صحيح. ونخلص مرحله. نعم. يتم مرحله ثانيه. نعم. زين. هذا ما في شيء. تحصيل علمي هذا ما في مشكله. اوكي. نعم. زين. لكن يجب ان نحافظ. كيف تتم المحافظه؟ انت برمجتك ابوي الحين طال عمرك انت تشوف انه هذا مو بعذر كافي ان الانسان طال عمرك لها في دراسته ولا لها في شغله ولا لها في عياله، هذا هو بعذر. واللي بالصلاه ما تفوته. صحيح هذا ابوي. عاد تخبرني كيف الجيل هذا يقدر يحافظ على سلم الاوليين وعادات الاوليين. يقدر يحافظ عن طريق لب ولم. نعم. زين. نعم. لبه هو اللي يعلم ولده المعاني. صحيح. زين. المظهر اللائق بلباسه صحيح. كلامه. نعم. زين. البنت نفس الشيء تعلم امها. نعم. زين. يعني نحن هذيل الابوين الموجودين. نعم. هم اساس. نعم. زين. والعيال هذيل كنزنا نحن. نعم. وتاج روسنا. نعم. نباهي بها الامم. زين. نفتخر بهم. صحيح. فيحتاج علينا ان نبذل جهد مشانهم. وبعد نحن ابوي الجيل هذا بعد يفتخر باباء واجداده. يعني طال عمرك انتم فخر هلا. صحيح. يقول لي ما له اول ما له ثاني. نعم. وانتم اعتزاز لنا، لكن لابد مثل ما قلت طال عمرك صاحب الجيل هذا او الشاب هذا لابد بعد مو باللي يفتخر بشهادته
ويفتخر طال عمرك انا راكب الموتر الفلاني، ابوي يفتخر ايضا ان انا اجدادي عاشوا عيشه صعبه وعلمونا وربونا. شوف قل لي. التحصيل العلمي نعم. هذا شيء مطلوب، لابد منه. زين، لابد منه، لان الحياه تتطلب هذا الشيء. والعلم نور. زين، والعلم نور. صح. لكننا ننسى ماضينا، زين، وننسى كل امورنا الماضيه. زين، ترى يقول لك اللي ما له اول ما له تالي. نعم. زين، هذا بعد تراها مشكله. صحيح. لكن الواجب على الاثنين، نعم، اللي موجودين في البيت، الام والابو، نعم، هم اساس. زين، هم اللي اساس. نعم. زين، ان الام مدرسه اذا عدتها شعبا طيب الاعرابي. صح هذا الكلام ولا لا؟ صحيح يا ابو. صحيح. فنحن الياهل هذا على ما تربيه. نعم. زين، صادق. يجب انك انت تكون وياه تعلمه. زين، يطلع لك اصلع، يطلع لك اندورته ما ادري ايش فيه، يطلع لك لابس لك برموده، رمزته موجوده، كلام الرمسه. نعم. يفوق الله عنه، لو يلقى واحد ما يعرف يقول له، ما يعرف تحفظه. نعم. فيحتاج ان نوجهه، نقول له ابوي اذا رأيت واحد جربه. صحيح. يقول لك وين ابوك؟ اي والله ما ادري وين صار. زين، اوكي ما ادري وين صار، لكن نقول له قرب. لكن حالك وحال ابوك. زين، جرب الرجال ورمسه. ابوي بيجي تعال قرب. نعم. قهوه. زين، فهنا الامثله مساله تعاون بين الاهل. نعم. هم اللي يحفظون اولادهم ويحفظون. نعم. بناتهم. نعم. زين، اذا ما هذا ولا خلاص دل على الدنيا السلام. الله يطول عمرك. اي نعم. طبعا الكلام ابوي الانسان يفخر به، عرفت؟ ومثل ما قلت لك انتم طال عمركم انتم الخير والبركه، ونحن ما تعلمنا منكم لا بنعرف نوصل لا للأجيال اللي جايه ولا بنعرف نحن ماضينا شو. فكل اللي ابغاه منك ابوي رساله منك توصلها للناس اللي تتابعنا الحين طال عمرك على الشاشه هذه. اولا انصح نفسي. نعم. وانصح الجميع بتقوى الله يا رب، لان نحن عايشين في خير. صحيح. وعايشين في امان. نعم. وعايشين في نعمه ما يعلم الا الله. صح. زين. نعم. فيجب علينا ان نحفظ هاي النعمه، ويجب علينا ان ننطي يده ونخلص لله. نعم. زين، لا تقرنا هاي الاشياء، تراها زايله. اي والله. لا مال ولا شباب ولا شيء يبقى. صحيح. زين، يبقى وجه الله. انت عندما تخلص عبادتك لله تحس بالراحه النفسيه. نعم. وتحس بالامان. نعم. زين. صح. لكن عندما تكون شاغبتنك الدنيا ومشاكلها، هاي نصيبه. اي هنا مصيبه. صادق. زين. صادق. الشيء الثاني بطولة عمرك والملاحظ، عمليه الاسراف في العزايم. نعم. انت بتعزمني انا بي ويا عيالي ولا بي هذا بيقاكم نسوي لك 5 ذبايح 6 ذبايح. نعم. زين، شو بناكل نحن؟ يقول لك اذا عدت فنعمت دارها، فان المعاصي تزيل النعم. صحيح. الانعام هذه يحتاج ان الواحد يهرب نفسه. نعم، يعتدل. انت مدحك واحد هذا وقال والله بيض الله وجه فلان، جينا وهرنا نسوي ما بتنفعك بشيء مديح هاي. نعم. زين، بيضرك. صحيح. انت بتشل هذا الاكل وبترميه في الزباله. في ناس اخرين محتاجين له، في ناس يعانين. هاي نعمه زواله اذا تميت تفرط فيها. نعمه زواله. فيحتاج ان نحفظ هذه النعمه. صح. زين. يحتاج علينا ان نخف شويه. انا اتذكر مره من المرات. نعم. عزمنا واحد. إيه؟ وصرنا حوالي 20 شخص. نعم. زين، جينا وحصلناه محطين على المائده ذبيحه واحده ومنه حطي له سمك. نعم. زين، وصحوا خذ اللي تبغاه. زين، لكن نحن هذا بنقول لا غلط، هذا نحن عندنا عادات. حط الصيانه الكبار بطولة عمرك. صح. واضرب بالخمس. زين، كل وقت طبعا وقت قانونه. نعم. زين، وكل وقت حاجته. صحيح. زين، عايش في الظروف اللي هو عايشها. نعم. لكن لا، الحمد لله يحتاج انك تداير انت على هذه النعمه. نعم. وتحسب لها حساب. صح. تحسب لرضا ربك اولا. نعم. زين، لان يقول لكم المبذرين اخوان الشياطين. لا تسرفوا لهم البحر تغرق. صح. زين، في ناس حوج من هذه اللعبه انت اللي بتسويه وبتوها. صح. زين، في ناس فقراء محتاجين هذا الشيء. صادق. خلص صدق على الجمعيات. نعم. جزاك الله خير. نعم، هذا الضوء عمرك. في ختام حوارنا نتوجه بجزيل الشكر للوالد مطر سعيد بن خليفه الطنيجي على تواجده معنا. كل الشكر لك يا ابوي. شكرا يا مشكور وما قصرت. الله يسلمك. مشاهدينا، في ختام حلقتنا لهذا اليوم نتمنى ان تكون فقراتنا قد نالت على اعجابكم. دمتم بخير وفي امان الله.